شكرا. ما بدك تنام؟ ها؟ شو هدول؟ ولا شيء. نوال خانم عطتك إياهم؟ هدول صور أمك الحقيقية؟ شو بك كرم؟ ليش ما عم تخليني أشوفهم؟ منى ما في داعي. كرم أنت عم تتصرف من دون ما تفكر، لا تعمل هيك. منى لا تقولي لي شو لازم أعمل، بعدين هي الشغلة ما بتخصك. كيف ما بتخصني؟ أنا هلأ مرتك، وهي المشكلة بتخصني مثل ما بتخصك، سمعاني شو عم أقول؟ أنت غلطانة، هي مشكلتي ومالك علاقة فيها. كرم بكفي منى، لا تضغطي علي وتخليني أقول حكي ما له داعي. شو بدك تقلي كرم؟ قول يلا. رح تقلي صحيح تزوجتك بس مالك علاقة بحياتي؟ عشتك بقى كرم. خلاص.